بمخاف يشيلوا حنجرتك لعب الأسدية. وحسن نصر الله في لبنان شو غدار وشو خوان. أما بوسينة شعبان هالأفعى الصهيونية. لك بدنا نعيد الريبورتاج فيش مترجم في دبلاج، العرعور فيها الثورة تاج مطعم بالفضة وبالعاج، نحن على ذات المنهاج وجيب لي المخرج والمونتاج، بشر لازم له كرتاج، جهزنا له العملية. وأما عيلة بيت مخلوق ما فيه النخوة ومعروف. بكرة إن شاء الله رح نشوف اسود اللاذقية والعاصية. وأما عيلة بيت مخلوق ما فيه النخوة ومعروف. وبكرة إن شاء الله رح منشوف اسود اللاذقية. لك دخلك يا رب العالي تاخذ رزق غزالي. لك انا دوري وياني يالي دوري يا الله. 26/2/2012 استنكارا للاستفتاء البائس. وعزية ولاد الدية ونحن رجال الحرية. ويلا ارحل يا بشار، ويلا ارحل يا بشار.